الخطاب. والامر الثاني ونختموا به ان شاء الله، احنا ما نكذبوش على روحنا. الزمن اللي انا عايشين فيه الان اخواني، الزمن هذا هو زمن التفاهة، زمن السفاهه والحماقه. الله غالب، الناس هذه طبعها. وش حب يقول هذا؟ وهذا من علامات قرب الساعة. وش حب يقول؟ يعني الناس، اكثر الناس ماشي كامل، يعظمون التفاهة، وتعظيم التفاهة يصدك عن معالي الامور. على حاجة الله يبارك. إيه واش تفسر انت؟ دوك تسمى امام ما شاء الله، داعيه الى الله، مسكين يدير درس ولا يحضروا له خمس عباد ستة. بصح روح تشوف كاش انسان ما عنده حتى قيمة، تصيب عنده ملايين المتابعات. علاش؟ خاطر كلا سنيوه كراطيطه هي كلها تصيب عنده الناس دايروا les abonnés. ولا واحد اكرمكم الله ولا مشهور. علاش ولا مشهور؟ يرمي روحه بيدون زبل، يجي يجري ويتشبك ويصور ويطلق، والناس هاكم تعرفوها بلا ما كبير وجاح. فشفت الزمن، معليش بالك هاي جالس عليا شفتها انا، بصح طامة شيخ ندير له abonné ما راني تسمى هذا زمن التفاهة. ومن بعد كيفاش؟ ومن بعد يجيب لك هذاك يسميوه مؤثر مؤثر، ومن بعد يجيبوه لك وين؟ التلفزيون، يجيبوه لك زعما يبدا يهضر ينصح في الامة. تنصح شكون انت؟ صح بالك تجيب لي امام، تجيب لي بروفيسور، تجيب لي طبيب، تجيب لي طيار، مهندس، ينصح المجتمع ما شاء الله. كي تروح عليه تقول له انت شكون؟ يقول لك انا بروفيسور، انا طبيب جراح قلب، انا امام، انا طيار. نعمه، قاري فاهم، عنده بضاعة باش ينفع الناس. وانت علاش جابوك؟ كليت سينما كارانطيطه كاين عندك عادي. والناس هذه هو الزمن اللي عايشين فيه. خدروا الشعوب، حتى القنوات. احنا نروحوا القنوات، علاش نروح؟ على احنا ما نوافقوهمش كامل، نروح باش نقولوا انا هذا الكلام نقولوا في القنوات تاعهم، والله غير في القنوات تاعهم. علاش خد الحاس مخلطينها يا اخي. عندنا قاعدة زاحموهم في اماكنهم. نروحوا نقولوا كلمة الحق، انا نروح وين تما نقول كلمة الحق. دوك انت تخرج، معليش باش نعطيك تشوف صوره المجتمع كيفاش راهو. مثلا يخرجوا بعض القنوات، مثلا يخرجوا يسالوا ناس في الشارع، مليح يخرج كذا في العاصمة كاين حومه واحدة يروحوا لها هي اللي نقية اودا. المهم بسم الله، قلنا يخرجوا مثلا يسالوا هكذا الناس، اسال معليش تخرج تسال الناس، علم الناس، اسالهم امور تاع الدين، تاع الثقافة، تاع الطب، ما كاش مشكل. اسالوا العاصمة الفلانية، مليح تعلم الناس. بصح حنا يخرج يسالك تفاهه، وقت تتزوج باباك بيماك، شحال تلبس في الصباط، واش تاكلوا في رمضان في الدار، واش دخلك؟ شفت يعني وش؟ ومن بعد عليك الجيل اللي طالع يولي يشوف هذه الامور عادي لكثرتها في المجتمع، وهذه من علامات قرب الساعة. قد يقول قائل كيفاش؟ اسمع ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام فيما رواه الامام احمد والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن عمرو، قال لا ياتين، شوف ايش قال النبي صلى الله عليه وسلم، قال لا ياتين زمان على الناس، او جاي واحد الزمان، يعني هذا الزمن لم يكن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، هذه ما كانتش، قالوا ما جاية اي جدك، قالوا لا ياتين زمان على الناس يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب ويخون فيها الامين ويؤتمن فيها الخائن وينطق فيها الرويبضة. قالوا يا رسول الله ومن الرويبضة؟ شكون؟ قال الرشد، ذاك الوصف عجيب جدا. قالوا ومن الرويبضة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه. سطر على كلمة تافه، يعني يسوى والو. قال الرجل التافه يتكلم في امور العامة، يولي هو يتخرج ويتصدر والتراند وعنده متابعين كبار وكذا، وامام حياته كامل ولا بروفيسور ولا طبيب، حياته كاع هو يقرا، مسكين يدير يجي يشوفها زوج عباد ثلاثة والاخر عنده. علاش؟ لانهم نشأوا في بيئة تعظم التفاهات. معليش انا جست شفت هذاك، بصح ما نديرلوش اعجاب خاوتي، ما نديرلوش اعجاب خاوتي. ستسأل بين يدي الله، والله ستسأل. هذاك الزر ستسأل بين، وقفوهم انهم مسؤولون. هذاك الزر كما ديروا في الخير يأجرك ربي، كما ديروا في الشر وتشجع على الرذيلة سيسألك الله عز وجل. اذا خاوتي العزاز، حياة الطاعة حياة سهلة، نعيشوا ونتمتعوا الحمد لله، رانا في بلدنا، نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بنعمة الأمن والأمان والسلم والسلام، الحمد لله نعيشوا. وكاين نقائص، نسأل الله عز وجل كل من له يد في بلدنا أن ينظر ويلتفت إلى إخواننا الشباب، خاطر قوتنا في شبابنا، احنا قوتنا في شبابنا. معليش نعيشوا، بصح ديننا هو راس امرنا. خوتي، ربي يعطيك دين ودنيا، واللي تصلي، تقرا قران، والصاحب الصالحين. ثلاثه، اذا ما ديت والو من هذه المحاضره، ديت ثلاثة هذو. ربي يحفظكم إخواني، ونسأل الله الحليم الكريم رب العرش الكريم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا تجعل معنا ولا فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. وبارك الله فيكم، وإلى كل إخواني القائمين، وإذا طولنا عليكم اسمحوا لنا هذا إن شاء الله، وإلى إن شاء الله ربي يحفظكم إن شاء الله. بارك الله فيكم.